ها شوف حمام ما شاء الله. هذا الروتي، وهذاك ما له قد عملوا به كذا، العالم والمعلم ما شاء الله ما شاء الله. شمس لا وجهي شمس، لكن علشان هذه اللقطة الحلوة كذا نطيرهن، ما هن مسلحين الدنيا سلاح. هذه خلينا نقرب كذا كذا أكثر كذا، الشمس حولي. أيوه سمعت كيف؟ ايوه كذا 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 كذا. ايوه ايوه كذا اريح لي من الشمس. اتجاه يعني انا بس على هذا التمثال هذا قد شمتين سلحين بعاره. كيف حالك يعني؟ وهذا والنظارة والحركة طارت، لا ليتنا وبين علو. هذا المعلم، هذا المعلم، المعلم وين الحمام بقى يزعه؟ المعلم العلم لا احنا باخر محطة للمتروبوس، هذه اخر محطة. خلنا نتعرف الحين ليش نصل. اخر محطة اخر محطة. وهنا بيت خشب، شكله ذي تبع البلدية. هذا البيت الخشب ولا بيت خشب؟ لا بيت خشب. وانا وين هذا المبنى الخشبي مدري ايش هو، المهم تابع شكله للتماثيل اللي فوق هذا، مدري مو من تماثيل ايش القصد هي به. وهنا العلماء هذا ولا ايش ولا ما هو؟ والله نشوف من بعيد كذا ما فيش لوحة. ها دور في صور هنا يمكن تفهمنا ايش هذا الكلام. كاديكوي بلدية، البلدية حق كاديكوي كاديكوي بلدية، كاديكوي بلدية، وفي اسانسير وراه وهذاك، وهذا هنا سيكل من الستيل وبيت من الخشب، وهذاك المتعنقل مدري ما بيفعل هناك، وهذا المهم هذا هو. هذا الباب الرئيسي حقه بدون لوحة، شكله في لوحة هنا بس غطى عليه الشجر. هذا ابو شيء الذي اللوحة، اللوحة هذا الحاصل مدري ايش. كاديكوي بلدية مدري ما هو 20 لا 21 مدري وصل الباقي. المهم كله بيفتهم له بعدين بيفتهم لكم. هنا تطلع القطار يوديك لو بندق، مدري اسمه ابوها هذه الذي هي جبزة بندق. المهم لا عند